يا الله، ما قدرت انام من صار البارحة. صباح الخير بنتي. صباح الخير ماما. باعي، حابة اريد احكي وياك بهذا الموضوع اللي صار. هل انت مبسوطة طلعتي بدون علمي؟ ماما، بعدني لي هسه ما اعرف يا رسالة. لا تكذبين، هاي رسالة شنو؟ امي، تتذكرين من حوالي قبل 4 سنوات، يمكن 5 سنوات، طلبت منك انه اكون مشهوره؟ اي، هاي انا حضرتها على مود الفيديوهات. يا الله، انا مظلمين، عفوا، انا حتغطى، عفوا، ما اريد اخليك باين. ها ها، يعني ظلمتك، اسفه حبيبتي، اني ما عرفت، يعني عوضيني. نامت وهي زعلانه، طب ما خليتك تنام خطيه. ها، يا الله من ام من يا الله من اني ام ذكيه، راح اتبنى بنيه منها بنيه على مود يلعبون وياها، اكيد راح تونس ست هانم لانه ضاجت. ياي، حفرحها تفرح. تش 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 تش. يلا بنتي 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 بنتي. ماما عفوا، انا ضجت، يعني ظلمتيني. حقول لك شيء مفرح. شنو هو؟ انه راح اجيب بنيه جديدة تعيش ويانا وتبنيها. ها، صدق امي؟ اي حبيبتي، ادري. مثل صدق، اي. بنيه حلوة مثل هاي البنية هاي كاميلا. احترم نفسك، كافي كافي، لا تتعاركون. يا الله، المشاكل اللي تسووها. انا مهم اكل، همي بطني. شفت قبل كم يوم قلت لك همك بطنك وانت تقول لا، غيرانه مني. اي، انت طاشة، ما سمعتي زين. كافي كافي، يلا خلينا نتجهز يا اطفال يا حلوين. اشربوا البنزين للصحة والقوة، نلقاكم ميتين. اتشبوا اتشبوا، حقتلكم. اسفين اسفين. لا نعم الاصفر. okay، يلا يلا، حضروا الجنطة يفضوني، انا حروح ابدل. يا الله يا الله، شو البس هذا؟ احسه حلو بس يلا حلبسه. شو هذا الجمال؟ لا، بسم الله، فزتيني. من انتي؟ من انتي؟ شنو؟ انا كاملة. صدق تحكي؟ طالعه مضيق. لحظة. من صدق طالعه ام؟ لا، شلون طالعه ام صدق؟ لا، حبدل. شنو البس؟ لبسي emo راح طلع حلو. تمام، بس يمكن حيطلع اخذتي، بس يلا جرب. يلا انتظرها هاي، والله تاخرت. وهسه. يما، ممكن الصراحة بس لا تتعصبين. شنو؟ مبينة ولد. زين، شنو البس؟ اميره، طلع اميره. انا كل حالاتي. مبين. ايش قلت؟ مبين انك كلش اميره طبعا. ايه، تمام. كم مرة تتاخر؟ وهسه جيت. الحمد لله ما فزتيني، كنت لابسه ملابس المدرسه. اهو انت وملابس المدرسة، حلبس لي فشي انا كيف. جهزنا وخلصنا، وشي ماكو، مية مية. اي أمي، مية مية. اي ماما، مية مية. لحظة. اهو انت وين؟ لحظه، ما راح نتفق. اوي، مزعج. مزعج مزعج مزعج. وراح احط اغراضك بنتي، تمام. اوف. اغراضك هنا، هسه يلا نروح. يلا. يلا يعني. باي، انا اريد اتبنى ابنيه من عندكم، يقولون هذا الملجأ. اي، الملجأ كل زين. اي طبعا، تفضلي، يلا تعالي تعالي، اختار من اتبنى. هذه اثنين، عادي اثنين. احنا اتفقنا، شنو الاثنين؟ تمام. الاطفال. المهم عندنا هذول الاطفال نايمين، بس نقول لهم اطفال بعدهم. شوف اطفال، قعدوا بعد واحد، بعد 3 ثواني ترى ازعل منكم. لا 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 لا. انا ما اثنين اول مركز. امي، هسه راح ناخذ البنية، كلش احبها كتير. اي صح ماما. ها، كيفكم حبايبي؟ شكرا امي، اكون فلت. حالنا احلى اغاني بالعالم، راح تغيرين. يا اغاني. وهمبر شمبر potato طبعا. استغفر الله. يلا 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 يا حبيبتي، راح اتبناك، تعالي. ها ها، شكرا. والله تكون عندي عائلة، صار لي 3 سنوات ما اجت لي عائلة واختارتني. اوه. يا مسكينه. يلا، انا راح اكون عائلتك. تفضلي فلوس، تشاو. شكرا عيني، مع السلامة، الله يسلمك. شنو هذا المكان؟ ها، الله، تعالي تعالي، اخذ اخذ اخذ، تعالي، هاك، تعالي حبيبتي، انا راح اعلمك اشياء بالميك اب حلوة وبسيطه. الله، صدق؟ اي طبعا، اول شيء لازم نحط الميك اب مالتنا. انا lip، ما اعرف انا lip gloss، اعتقد امي حطيته او لا، بالجنطه موجود. شنو ال lip gloss؟ شنو ال lip gloss هذا؟ حبيبتي، lip gloss يعني مو كلاس صف، لا لا، يعني يكون ناعم وحلو، تمام؟ فهمتيني؟ okay. يلا هسه اسوي المكان اللي تقعدي تلعبي. تمام، العب ويا هذا التلب. هاي حلو. هاي حبيبتي، انا راح احط لك فراش الك على مود انت تنامين ويانا، تمام؟ صدق؟ الله، ويا توم. ايه، راح تنامين ويانا، راح تعيشين ويانا، انت اختنا. قولي لي كاميلا، قولي لي انس. okay، هسه اسوي السحر، بيو بيو بوم. الله، wow. شوفي، هنا فراشك وهنا ملابسك، راح نحطها هنا. yay، شكرا. شنو قلتي؟ شنو اسمك؟ اسمي جولي. Cute جولي، cute. تعالي، خليني اقعدك هنا، تعالي تعالي. نص صوتكم شوية. تمام. ايش تريد؟ ايش تريد؟ والله كيف اتدخل؟ لا والله، يا قد متابعة خطية. وانا طلبت انه تجيبون لي بنيه عم تخص منك. اهو خلص اسمع، خلص اسمع، خيرا منا صح؟ ليش اغير انا؟ يلا بس خليني ادرس. شباب، عادي عادي اخويا، بس يعيط، عادي، ما عليك بيه. okay، اليوم حعلمك تسوين bad girl. انا بس مو ما يصير. عادي عادي، في الحضانة ما يصير، اقصد انا يصير. yay، راح احط لك احلى مكياج، lip gloss. هذا، وخليني انشط لك، خليني لبسك النظارة. طالعة حلوة، صح؟ طالعة جنينين. حطوا شوية خدود يصير. طالعة حلوة؟ اي، كلش حلوة، حلوة. اي طبعا. يلا هسه تعال، هسه انا عندي شغل بالتليفون، انت لعبي بالالعاب، تمام؟ تمام. يلا انا حشتغل، اقصد. خليك هنا، يلا يلا. ماي. كلبة، ليش؟ شو عليك؟ شو عليك انت؟ شفتي انا اخوك كبير؟ لا، مو اخويا، هاي اختي الحبيبه. ايه، يلا سكتي، احترمي نفسك، هسه اضربك ترى. يلا تمام. شطورة، سمعتي الكلام. حسوي بدل ما لا اعرفك، خليني اخذ شرب وهو ما يدري. حسوي حاكل لك انه شاي شاي، لانه شيء لونه مثل الشاي. اخويا، عادي تسامحني، جبت لك شاي. شكرا يا حلوة، حشربه، كلش طيب. اتمنى عجبك، وابدا مو حار، بس راح تحس بالحرارة. اي، ما في شيء، ما في شيء، كلش مقبول. يستاهل. هذه. مو تعرف منو هي قدوتك بالحياة؟ قدوتي شنو؟ اقصد منو احسن وحدة بالحياة واذكى وحدة. بس اذا حاولت انه تقول لاحد انا هيك سويت، ما راح اصدق، لانه انا بريئة، انا عامل ويا كل الناس زين الا انت، انس الحيوان. تعال تعال تعال، شم ريحة مو حلوة. يريد يضربني. ها؟ الا اقول لامك، بسيطة، هيك تعملها. طيب، شو سويت يا كلبة؟ تعالي يا حبيبة ماما، انت اللي تبنوكي؟ ايه، تبنوني. ضربني اخويا انس. يا لاوي، كثير عم بيوجعك؟ لا. يا انستي يا انستي، اخبار حزينة. شنو هي؟ انس ضرب البنت المسكينة، انس المو منيح ضرب البنية، ضربتوني. بسيطة، الا انا اعاقبه. ماما توجعني. لا تخافي، هسه اضرب انس بالنعوم، هسه تشوفي. انس، انس، امي والله ضربتها، صدقيني. ليش تكذب؟ ترى بالنعال، فهمت؟ بالنعال، فهمني، ليش ضربتها؟ امي كم ضربتها؟ ما ضربتها، ما ضربتها، ما ضربتها. تعلي صوتك علي، بس شوف باكر شو اسوي بيك. امي امي امي، الله عليك، الله عليك، لا تسوي شيء، لا تسوي شيء. امي، انا كنت بخاطري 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 بخاطري. انا صدقي يعني. ليش كذا؟ امي، صدقيني ما ضربتها امي. ضربني ماما. دي بسيطة، تعال عقاب، تنظف البيت وما حد يساعدك. اهو منها راح تسبب لي مشاكل. يلا نظف، هيك نظف. ارتاحيتي يا روحي؟ اي ماما، شكرا. عفوا، يلا روحي لك. okay، هذا كرسي مالتي، حرك. اختي ساعدتني، اختي اختي اختي. هاي يا عيوني. اريد العب وياك. اسفة حبيبتي، عندي شغل. عادي، تأجلي بعدين. okay يا روحي. هي. يلا تعال، خلينا نلعب. شنو نلعب؟ بالمي. نتبلل. عادي، المي حلو. تمام، يلا. يعني برا بالحديقة. بالحديقة. حديقة، يما فدوى للحديقة. ححط لك هذا التاج. هذا؟ wow، شكرا. عفوا، خليني انا حلبس وياك. شنو البس؟ هذا. يلا نروح نلعب. يلا، انا وقتي. يلا، انا اصفر. يلا نروح للحديقة. يلا. يلا، اشتغل زين. تمام. يلا يلا. الحديقة هاي؟ اي، هاي، ايوه. نعم. ايوه. تعال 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 بالمي. لا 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 لا، انت بالمي، بيو بيو بيو. تعال تعال بيو. انا فزيت. فزتي. ايش ايش، تعال تعال. ايش ايش. لا، مو على وجهي، تعال تعال. تعال تعال تعال. لا، ما على فستان، بيو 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 بيو. تونست. أنها يلا تعالي نروح نرتاح. okay. لكم الحلقة وبس، bye bye.